أصدقائي الأعزاء، أهلا بيكم في قصة جديدة. قصة النهاردة قصة سيدنا نوح عليه السلام. سيدنا نوح عليه السلام هو رسول من أولي العزم من الرسل. قد أرسل إلى قومه ليدعوهم إلى التوحيد وترك عبادة الأصنام. طبعا كان قوم نوح كانوا بدأوا يعملوا تماثيل لأجدادهم، وبعدها بدأوا يعبدوهم ويعتبروهم الآلهة. فجي طبعا سيدنا نوح يدعوهم لعبادة الله الواحد الأحد. للأسف فضل يدعوهم لمدة 900 سنة ولكن بدون جدوى. كانوا بيسدوا ودانهم وكانوا بيسبوه، وادعوا الجنون عليه، قالوا إن هو مجنون. من هنا جه أمر ربنا لسيدنا نوح، قال له أنت لازم تصنع سفينة. فبدأ يصنع السفينة، ولما انتهى من صنعها أمر الناس اللي أمنت بيه وأمنت معاه إن هم يصعدوا على السفينة، وجمع زوجين ذكرا وأنثى من كل الكائنات الحية طلعوا على السفينة. بعد كده أرسل ربنا الطوفان وهلك الجميع ما عدا نوح عليه السلام ومن آمن معه. شكرا لسماعكم القصة، وإن شاء الله استنوني في قصة جديدة.